خلصت الشعرات وعملت كمان مكياجي هيك بالطريقة، حبيت احط اخضر. تعالوا نحط شوية contour. لا فكرت حالي نسيان الهي، ما شوية حمرا وبكون خلصت. هاد كتير لونه قوي لدرجة انه ما فيني احط اكتر من هالقد. رح احط وينه، ما بعرف اذا شفت هاي، ما بعرف لونه كتير قوي بيدمج مزبوط، يعني ظاهر زيادة. شو رايكم make up العيون؟ كتير حبيت انه نضيف لون الاخضر هيك شي على الخفيف. شوفي okay، حط لمعة على الخفيف. خلصنا كمان الحمرا رح احطها، رح ادمجها كذا لون. بحب رح احط هذا اللون شوي غمق شوي.